علي براسه كثر شايل مساكين، علي براسه كثر شايل مساكين. ضرب اعظم درس لاهل السياسة. علي برمضان مو بس بيته مفتوح، علي برمضان مو بس بيته مفتوح، علي برمضان فاتح حتى راسه، علي برمضان فاتح حتى راسه. شقد جبان الموت جالك بالصلاة، شقد جبان الموت جالك بالصلاة، لو سبع وجه بوجه بس يدري بيك، انت من ظهرك على اعدائك تخاف، يا هذا بالوجه يقدر يجيك، انت من ظهرك على اعدائك تخاف، يا هذا بالوجه يقدر يجيك. يا علي في مدفنك عندي شكوك، صغير النجف ما اظن تحتويك، يا علي في مدفنك عندي شكوك، صغير النجف ما اظن تحتويك، انت ما مدفون ابد برض النجف، اعتقد هي النجف مدفونة بيك، اعتقد هي النجف مدفونة بيك. السلام عليك يا ابا الحسنين. نعزي صاحب العصر والزمان عجل الله فرجه والمراجع الدينية والأمة الإسلامية بمقتل أمير المؤمنين عليه السلام ابن أبي طالب. علي براسه كثر شايل مساكين، علي براسه كثر شايل مساكين. ضرب اعظم درس لاهل السياسة.